ها ولا صلاح جاي دير هنا؟ واش باغي تشوهني؟ وانت اش غنشوه؟ الله يهديك، حنا ضاربين ال complet والكرافاطه، بغينا نكبروا بيك. صحابي طلبوني، بغاو يتقداو شي لعيبات خفاف، قلت لهم راه مرتي خدامه تم. دوزي لنا هادشي فابور. واش تيعطي شي حاجة من جيبك؟ وانت كيفاش فابور؟ واش كتسحب المحل ديال با؟ ومني هو ماشي ديال باك، انت اش خاسر؟ صلاح، غتحط داكشي اللي في يديك وغتخرج بحالك ولا غنعيط عليهم هما يجيو يخرجوك. هنا انت client بحالك بحال خوتك. Service servi mon bébé après. ياك يا ودي يا ودي، على نتعاون معاك على الزمان. وشهدوها عباد الله، هاد السيدة هادي راه mon mari. اي يا سيدي، mon mari، وقالت لك نخلص بحالي بحال عباد الله. درويش ما يتقداش معاكم، تلاقاو في العشية في الدار. يلا الدراري. واش انت حط الشطابه. هاي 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 هاي. عطيني 30000 ديالي. وار هاد اللعب، صيفطينا تصاورك، صيفطي صيفطي. نعستي؟ انت جيتي. كيجي عشا. خليتينا نتقداو قبيلة باش نديرو العشاء. نعسي نعسي، راكي خدامه الصباح بكري. ما بقيتش خدامه، جراو عليا وغيتابعوني. ياك ما حصلوك كتاكلي اليوم من الزيتون بالعظم؟ ومشاو رجعوا الكاميرات وحصلوني كندير زوين مع الناس اللي ما فحالهمش مساكن، ما كنبغيهمش يخلصوها. صلاح، صدقوا هما اللي كيتسالوني 1,070,000 ريال. و30 ديالي؟ ما بقات لا 30 لا 50. واش بقى؟ انا بقى فيا الحال اللي خليتك مشيتي بعد عمك صحاح قبيلة وما دقدقتكش. صلاح، ارقد الا باغي ترقد. ما تخدموا ما تخليو اللي يخدم. ها هي دابا نسبه البطالة تزادت. بلا ما تصيفطي لي التصاور دابا حتى الغدا، دابا راه شاعل.